في يوم الصبح لقيت أختي اللي في محافظة تانية بتتصل بيا وبتقولي إنها تعبانة ورجلها بتوجعها ومحتاجة حد يكون معاها لأن البيت فاضي وجوزها بيبات برا كتير بسبب شغله، وكمان عندها شقة هتتاجر وعايزة حد يساعدها يشوفها ويظبطها. قلت لها مفيش مشكلة، هركب واجيلك وهجيب ابني أحمد معايا عشان ما اتمرمطش في المواصلات لوحدي. روحت على جوزي وقلت له، قال لي روحي بعد الغدا على طول، وفعلا أخدت ابني اللي في إعدادي ورحنا حجزنا ميكروباص، الطريق قدامنا بساعتين والدنيا بدأت تليل. ركبنا على الكنبة اللي قبل الأخيرة. ابني كالعادة عايز يقعد جنب الشباك بأي طريقة، قعدته جنبي وقعد هو يحط السماعات في ودانه ويلعب في تليفونه، وأنا بقيت بتصفح شوية وبعدين زهقت. النور اتطفي زي كل مرة في السفر، والناس كلها يا نايمة يا ماسكة موبايلاتها. الراجل اللي كان قاعد جنبي كان واضح إنه متضايق من الزحمة وكل شوية يحاول يوسع لنفسه، وأنا مش بحب المشاكل ولا عارفة أتكلم في الضلمة، فكنت كل شوية أزق نفسي ناحية ابني. حسيت إن الوضع مضايق، بس قلت يمكن الراجل مش واخد باله. الطريق كان مكركب والميكروباص بيهتز، فالموضوع كان ملخبط ومش مفهوم. بعد شوية السواق وقف في استراحة، نزلنا كلنا، دخلت الحمام اظبط هدومي اللي اتشدت من القعدة والزحمة. ابني دخل الحمام وطلع. رجعنا نركب، لقيت الراجل اللي ورا هو اللي قاعد جنب الشباك والكنبة اللي وراه فاضية. ابني قال لي اقعدي انت هناك وسيبيني انا مكاني. قلت ماشي، وقعدت انا على الكنبة اللي ورا لوحدي. الطريق كمل والناس نامت والنور اتطفى، بس المرة دي كنت قاعدة براحة أكتر. الراجلين اللي كانوا معانا من الأول اتكلموا معايا كلام عادي جدا عن الطريق والزحمة وحرارة الجو، وفضلنا ساكتين معظم الوقت. بعد شوية وصلنا، نزلنا ومحدش يعرف حد. روحت لأختي وأنا تعبانة من السفر. أول ما دخلت قالت لي الحمد لله على السلامة، مالك شكلك تعبان؟ قلت لها مشوار طويل وتعبت شوية. نمت أنا وابني شوية وصحيت تاني. أختي قالت لي يلا نروح الشقة اللي هتتاجر، لبست قميص نص كم وخرجت جوز. أختي قال كلمة مجاملة، الحمد لله على السلامة يا قمر. قلت له شكرا وخلاص. وصلنا الشقة، كانت متبهدلة جدا. جوز أختي سلمني المفتاح وقال لي لو احتاجتي حاجة كلميني. دخلت وبدأت ننظف الجو، كان نار وهدومي بتتبهدل. قلعت القميص عشان ما يبوظش وفضلت بالملابس اللي تحتي وانا بنظف. بعد نص ساعة لقيت ابني فتح الباب، قلت له اقفله وروح لخالتك، لسه بدري مشي. وبدأت أكمل شغلي وفجأة سمعت حد بيرزع الباب. اتخضيت، افتكرت انها اختي، قلت استني لسه ما خلصتش. دخلت أوضة المطبخ، لقيت مين؟ الراجل اللي كان قاعد جنبي في الميكروباص. اتصدمت وقلت له انت ازاي دخلت؟ قال لي انا اللي هاجر الشقة وجوز اختك. قال لي انك هنا اتوترت جدا خصوصا اني لوحدي. قال اهدي، انا جيت اشوف الشقة بس سمعت الصوت وفكرت ان حد غريب دخل. فضل واقف عند الباب وانا وقفت مكاني ومش عارفة اتصرف لحد ما جوز اختي طلع فجأة على السلم وكان جاي يجيب حاجة، ولما شافنا اتفاجئ وقال هو المستأجر جه بدري كويس. اتعرفتوا على بعض وهنا فهمت كل حاجة. الصدفة هي اللي جمعتنا في الميكروباص، وبعدين